واحدة من أصعب اللحظات في التحقيق ده كله كانت لحظة المواجهة. جهات التحقيق تواجه طلاب الكي جي 2 بالمعتدين عليهم داخل المدرسة الدولية. تخيل كده، طفل صغير لسه بيتعلم الكلام بيقف قدام راجل كبير عمل فيه حاجة وحشة جدا، ومطلوب منه انه يشاور عليه او يتعرف عليه. دي حاجة اصعب بكتير على نفسية الطفل من انها تتحملها. في حكايات كده لما بتسمعها بتلاقي قلبك بيوجعك وتحس ان الدنيا دي فيها حاجات غريبة ومؤلمة فوق ما تتخيل. في حكايات بتوريك قد ايه البراءة ممكن تتكسر في لحظة، وقد ايه الامان اللي بنبنيه حوالين ولادنا ممكن هو كمان يتكسر من جوه. الحكاية اللي هحكيها لكم دلوقتي دي واحدة من الحكايات دي بالظبط. حكاية عن مدرسة المفروض انها بيت تاني لولادنا، مكان بنرمي فيه فلوسنا وشقة عمرنا عشان ولادنا يتعلموا ويكبروا في امان. لكن للأسف احيانا كتير الامان ده بيبقى وهم، وبتبقى الحقيقة ابشع بكتير من اي كابوس ممكن نتخيله. الحكاية دي حصلت في مدرسة دولية كبيرة، مش اي مدرسة كده وخلاص. دي مدرسة من المدارس اللي الاهل كتير بيحلموا ان ولادهم يدخلوها، في مدينة العبور تحديدا. ومكان زي ده المفروض ان سمعته هي اهم حاجة عنده، وسمعته دي بتتبني على اساس الثقة والامان اللي بيديه للاهالي. لكن اللي حصل هناك هز مصر كلها، وورانا ان اي مكان مهما كان شكله بيلمع ومنظم ممكن جواه يكون في ضلمة محدش يتوقعها. كل حاجة بدأت بهمس خفيف كده بتخليك تقشعر من غير ما تعرف ليه. الهمس ده ما طلعش من الكبار ولا من ناس فهمانة وعارفة الدنيا. الهمس ده طلع من أطفال لسه في كي جي 2، يعني أطفال عمرهم 4 أو 5 سنين بالكتير، لسه كلامهم مكسر، لسه بيكتشفوا الدنيا، لسه بيلعبوا بالعروسة والعربية. الأطفال دول لما بدأوا يتكلموا ما كانوش بيتكلموا بطريقة واضحة أو مفهومة قوي، كانوا بيرجعوا البيت زعلانين شوية أو متضايقين من حاجة معينة. الأم الحساسة اللي قلبها دليلها بتبدأ تلاحظ التغيير ده. ابنها اللي كان بيرجع البيت بيجري ويلعب بقى بيرجع ساكت، أو بيقعد لوحده، أو بيعيط من غير سبب واضح. ولما الأم تسأله مالك يا حبيبي، في حاجة ضايقتك في المدرسة؟ ممكن يرد بكلمة كده ولا كده، كلمة ما تفهمش معناها قوي بس ليها رنة غريبة. واحدة من الأمهات اللي ربنا نجاها وبناتها نطقوا بدأت تسأل بنتها حصل ايه في المدرسة يا حبيبتي، انتي ليه زعلانة؟ البنت بعفويتها بدأت تتكلم عن عمه فلان أو الراجل اللي بيجي وعن حاجات وحشة بتحصل. الأم في الأول ممكن ما تفهمش، ممكن تفتكر إن ده سوء فهم أو لعب عيال. لكن لما الكلام ده بيتكرر ولما نفس الكلمات تتقال من أكتر من طفل، هنا الشك بيبدأ يكبر. مش كل الأمهات خدت بالها في الأول. في أهالي ممكن يكونوا قالوا أطفال وبيتهيأ لهم، أو بيلعبوا مع بعض وبيتخانقوا. لكن اللي خلى الموضوع يكبر إن الأطفال بدأوا يربطوا الحكاية بأسماء معينة: عمو النظافة، عمو الكهربائي، الراجل اللي بيجيب الأكل. أسماء ناس معروفة جوه المدرسة، ناس الأهالي بيشوفوهم كل يوم الصبح وهم بيودي ولادهم، بيسلموا عليهم وبيبتسموا في وشوشهم. الشعور بالخطر بدأ يكبر جوه قلوب الأمهات. مفيش أي أم في الدنيا تشوف ابنها بيتألم أو بيتغير من غير سبب وتسكت. بدأوا يتكلموا مع بعض في الجروبات بتاعة الواتساب بتاعة الأهالي، أو في لقاءات الصبح وهم بيودوا عيالهم: هو ابنك متغير؟ بنتك بتحكي حاجة غريبة؟
ولما الأمهات لقت إن في أكتر من طفل بيشتكي من نفس الحاجات ومن نفس الأشخاص، هنا الموضوع اتحول من شك ليقين مرعب. هنا الشرارة الأولى ولعت. واحدة من الأمهات بعد ما سمعت كلام بنتها أكتر من مرة، وبعد ما شافت إن بنتها بترفض تروح المدرسة أو بترجع البيت بحالة نفسية سيئة جدا، قررت إنها ما تسكتش. الأم دي كانت شجاعة بما فيه الكفاية إنها تاخد كلام بنتها على محمل الجد وتفهمه وتتصرف بناء عليه. راحت اتكلمت مع أم تانية وتالتة ورابعة، وكل أم كانت بتحكي نفس الحكاية تقريبا مع اختلافات بسيطة في التفاصيل، لكن الجوهر واحد: في حاجة غلط بتحصل مع أولادهم في المدرسة. الشك بقى خوف، والخوف بقى غضب. الأمهات قررت إنها لازم تاخد خطوة رسمية. مفيش هزار في الموضوع ده، مفيش حاجة أهم من أمان وحياة ولادنا. جمعوا بعض، يمكن كانوا 4 أو 5 أمهات، بس كانوا شايلين غضب وحزن يكفي إنهم يقلبوا الدنيا كلها. الأمهات دي وهي على أعصابها راحت مباشرة للجهات الأمنية، للشرطة. تخيل المشهد كده: أمهات وشوشها تعبانة، عينيها مليانة دموع وقلبها بينزف على ولادها، واقفين بيحاولوا يشرحوا للضابط إيه اللي بيحصل. بيحاولوا يشرحوا إن أطفال لسه بيتعلموا الكلام هم اللي بيكشفوا عن جريمة بشعة. الضابط في الأول كان بيسمع باهتمام، بس برضه لازم يتأكد، لازم يجمع المعلومات الكافية عشان يبدأ يتحرك. وهنا بدأت البلاغات تتجمع. كل أم بتحكي حكاية ابنها أو بنتها، كل أم بتحاول تفتكر كل كلمة قالها الطفل، كل إشارة عملها، كل سلوك غريب ظهر عليه. الضباط بدأوا ياخدوا الموضوع على محمل الجد أكتر وأكتر مع كل بلاغ بيجي، وخصوصا لما لقوا إن في أسماء متكررة للمشتبه فيهم ونفس الأماكن جوه المدرسة اللي الأطفال بيوصفوها. في خلال كام ساعة بالظبط الموضوع انفجر. من مجرد شكوك وهمسات بقت قضية رسمية. النيابة العامة دخلت على الخط. الموضوع بقى تحقيق جدي، وأول قرار كان لازم يتاخد هو التحفظ على المتهمين. يوم 21 نوفمبر 2025 كان خبر القبض على 4 موظفين من مدرسة سيدز للغات في العبور هو العنوان الرئيسي في كل مكان. الجرايد كلها اتكلمت، والقنوات الإخبارية كلها جابت الخبر. عاجل: تفاصيل اعتداء 4 عمال بمدرسة دولية على أطفال كلهم في KG2. الأجهزة الأمنية اتحركت بسرعة الصاروخ. القبض على المشتبه فيهم: عامل نظافة، كهربائي، وموظفين تانيين. ناس الأهالي كانت بتشوفهم كل يوم، بتثق فيهم عشان يراعوا ولادهم وهم مش موجودين. تخيل الصدمة: الناس اللي المفروض تكون أيدي أمينة على ولادنا تطلع هي نفسها الذئاب. التحقيقات بدأت فورا. النيابة العامة استدعت كل الأطراف. أولياء الأمور كانوا في حالة صدمة وغضب. الأطفال الصغيرين دول يا قلبي عليهم، كانوا لازم يتكلموا قدام النيابة. تخيل طفل في KG2 هيحكي ايه؟ هيشرح يقول ايه؟ لازم يكون في أخصائيين نفسيين واجتماعيين موجودين عشان يقدروا يتعاملوا مع الأطفال دول ويستخلصوا منهم الحقيقة من غير ما يزيدوا من صدمتهم. وواحدة من أهم الخطوات في أي تحقيق زي ده هي تفريغ كاميرات المراقبة. كاميرات المدرسة دي المفروض إنها بتسجل كل كبيرة وصغيرة، وكل عين كاميرا هي شاهد صامت ممكن يكشف الحقيقة كلها. جهات التحقيق بدأت تراجع كل ثانية في التسجيلات، تدور على أي دليل، أي حركة مريبة، أي لقطة بتأكد كلام الأطفال دول أو بتشير للي حصل. في وسط الزخم ده كله ومع انتشار الخبر زي النار في الهشيم، إدارة المدرسة كانت في موقف لا تحسد عليه. سمعة سنين بتتبني ممكن تتهد في يوم وليلة. وفعلا المدرسة أصدرت بيان رسمي، أول رد من المدرسة الدولية بالعبور بشأن واقعة التعدي على الأطفال.
البيان ده اللي نشرته صحف كتير كان بيحاول يطمن الأهالي ويؤكد على التزام المدرسة بسلامة الطلبة واتخاذ إجراءات داخلية. بس تفتكروا هل البيان ده كفاية؟ هل شوية كلام ممكن يهدي نار الغضب اللي مولعة في قلوب الأهالي؟ مستحيل طبعا. الأهالي مش عايزين بيانات، الأهالي عايزين أمان حقيقي لأولادهم وعايزين عدالة لكل اللي حصل. البيان كان بيحاول يقول إن المدرسة بريئة وإنها خدت إجراءات، لكن واقع الأمر إن الجريمة حصلت جوه أسوارها وتحت إشرافها. البيان ده ما كانش مقنع لأولياء الأمور اللي كانوا شايفين إن التقصير حصل من الأساس من إدارة المدرسة اللي المفروض كانت بتراقب وبتأمن المكان. مجرد إجراءات داخلية ما كانتش كفاية عشان تهدي الموقف. مع كل دقيقة بتعدي الغضب كان بيزيد. الأهالي ما كانوش هيسكتوا، مش مجرد بلاغ وخلاص، لأ، لازم الموضوع يكبر، لازم كل مسؤول يعرف اللي بيحصل. أولياء الأمور بيطالبوا وزير التعليم بالتحقيق في واقعة الاعتداء. الخبر ده بيوضح إن الأهالي مش عايزين بس يتأكدوا إن الجناح هيتحاسبوا، لأ، هم عايزين يعرفوا إزاي ده حصل من الأساس، وإيه الإجراءات اللي هتاخدها وزارة التربية والتعليم عشان تتجنب تكرار كابوس زي ده تاني في أي مدرسة تانية. طلبات الأهالي كانت واضحة وصريحة: فتح تحقيق شامل من قبل وزارة التربية والتعليم، مش مجرد تحقيق جنائي وبس، لأ، لازم يكون في تحقيق إداري يشوف مين قصر، مين كان لازم يكون موجود وما كانش موجود، مين سمح لناس زي دول إنها تشتغل في مكان فيه أطفال بريئة. الموضوع ما بقاش مجرد قضية فردية، بقى قضية رأي عام، قضية أمن مجتمعي. كل أب وكل أم في مصر، كل واحد عنده طفل في مدرسة حس بالخوف والقلق. هو ممكن ده يحصل لابني؟ هو أنا وولادي في أمان؟ الأسئلة دي كانت بتدور في أذهان الملايين. في وسط التحقيقات والزخم الإعلامي ده بدأت تظهر أرقام مختلفة عن عدد الضحايا. القبض على 4 موظفين بمدرسة دولية بتهم الاعتداء الجنسي على 6 أطفال. 6 أطفال؟ طب في الأول قالوا 4 وبعدين 5، ليه الأرقام متضاربة؟ السبب في ده إن التحقيقات كانت لسه شغالة. كل ما النيابة كانت بتتكلم مع طفل جديد أو ولي أمر جديد كان بيظهر ضحية جديدة. في الأول ممكن يكون البلاغ الأصلي كان عن 4 أطفال، وبعدين لما بدأوا يحققوا ويتكلموا مع أهالي تانيين اكتشفوا إن في أطفال أكتر اتعرضوا لنفس الحاجة البشعة دي. الأرقام مهما كانت بتزيد من حجم الفجعة. مش طفل واحد، مش 2، دول ممكن يكونوا 5 أو 6. براءتهم اتدمرت في غمضة عين. واحدة من أصعب اللحظات في التحقيق ده كله كانت لحظة المواجهة. جهات التحقيق تواجه طلاب الكي جي 2 بالمعتدين عليهم داخل المدرسة الدولية. تخيل كده، طفل صغير لسه بيتعلم الكلام بيقف قدام راجل كبير عمل فيه حاجة وحشة جدا، ومطلوب منه انه يشاور عليه او يتعرف عليه. دي حاجة اصعب بكتير على نفسية الطفل من انها تتحملها. النيابة العامة بكل تأكيد بتكون حريصة جدا في اجراءات زي دي، بتكون تحت اشراف اطباء نفسيين واخصائيين اجتماعيين عشان يحموا الاطفال دول من اي صدمة اضافية. لكن مهما عملوا المشهد نفسه مرعب لأي طفل. إنك تشوف اللي أذاك قدامك تاني ده بحد ذاته إعادة للصدمة. الأطفال دول بشهادتهم البريئة والعفوية هم اللي كانوا المفتاح الأساسي لكشف الجريمة. هم اللي بالرغم من صغر سنهم وبالرغم من صعوبة التعبير قدروا يوصلوا لأهاليهم إن في حاجة غلط بتحصل، وقدروا يوصلوا للنيابة الحقيقة. الموضوع كان بيحصل في الخفا، استغلال لبراءة الأطفال، استغلال لثقة الأهالي، واستغلال للإهمال اللي ممكن يكون حصل في المراقبة. ده اللي خلى الصدمة أكبر، لأن مكان زي المدرسة المفروض يكون متأمن بالكامل،
وكل زاوية فيه تحت الملاحظة. الحكاية دي بكل تفاصيلها المؤلمة مش مجرد خبر عدى وخلاص، ده درس قاسي لينا كلنا، درس بيوريك قد ايه مسؤوليتنا كبيرة اتجاه ولادنا. ان الامان مش مجرد انك تدفع مصاريف مدرسة غالية او انك تودي ابنك مكان شكله شيك. الامان الحقيقي بيجي من المراقبة، من الاهتمام بأدق التفاصيل، من انك تسمع لابنك حتى لو كلامه مش مفهوم، ومن انك تصدق قلبك كأم او اب. القضية دي لسه تفاصيلها كتير هتظهر، لسه هيتحاكم فيها المتهمين، ولسه العدالة هتاخد مجراها. لكن الأهم من كل ده إن كل أب وأم ياخدوا بالهم كويس قوي، إن عينيهم تفضل على ولادهم، يفضلوا قريبين منهم، يسمعوهم ويصدقوهم. لازم نعلم ولادنا إزاي يحموا نفسهم، وإزاي يفرقوا بين اللمسة الكويسة واللمسة الوحشة. لازم نفتح معاهم حوار مفتوح عن كل حاجة من غير خوف أو خجل. الموضوع ده بالرغم من ألمه ممكن يكون نقطة تحول، ممكن يكون جرس إنذار للمجتمع كله، جرس إنذار بيقول خدوا بالكم من ولادكم، احموا براءتهم، وما تسكتوش عن أي حاجة غلط مهما كانت صغيرة، عشان مفيش أغلى من عيالنا ومفيش أهم من أمانهم.